Adel Khateli, j'ai plusieurs casquettes. En fait, je suis l'universitaire, je suis maître de conférence à l'université de Carthage, donc dans le domaine de la sociologie du sport, bien entendu. Également chercheur dans ce domaine. Je suis également entraîneur de football, instructeur de football. Également, j'étais footballeur. J'étais supporter de football. Je supporte mon club, bien entendu, dans des années. Donc, اليوم باش نحكيو على le phénomène نتاع les supporters في تونس. Du point de vue terminologique, supporter جاي من الانجليزيه supporter اللي هو الانصار بالعربيه، اللي هو المشجعين. اللي ظاهره هذه تعرفوا اللي في تونس ظهرت في لي زاني براتيكمون فان دي زاني 99 début des années 2000. Plusieurs groupes من الكلوب افريكان ومن ليسبيرانس اللي بتيت بتي تعاملوا الجروب هذوما. تعاملوا ماهوش اونيكمون بور سوبورتي لو كلوب باش يعمل دو بون بيرفورمانس، لكن اوسي لاغراض نقولوا نحن اجتماعيه ولاغراض نفسيه سياسيه اللي ظهرت وتاكدت خاصه في الثوره بتاع 2011 اللي بالنسبه لي انا وحسب لي دوكيومون اللي خدمت عليها مع وزاره الداخليه وحسب توسكي الارشيف اللي موجود ياكد، ونشدهم زاد عملت ديزانترفيو اللي هما كانوا على باز دو سيت ريفوليسيون تاع 2011. الجون هذاك اللي كان مقهور في فتره بن علي خاصه ما ينجمش يتكلم، دونك التجا للملاعب. علاش؟ الملعب باش يعبر فيه بكل حريه، باش يحتج فيه. كان هو خليني نقول الاستراد اللي ينجم يتكلم فيها بكل حريه، وكان بتواجد الافراد مع بعضها يعطيك الدافع الجماعي للجماعه باش تعبر. ومن غادي انطلقت الاحتجاجات اللي راهو من قبل خاصه في لي زاني 2009 في قفصه وغيره بالتوازي مع اللي صار في الرديف. هذا برشا ناس ما يعرفوش، وهذا مسجل في الكتاب اللي خرجته السياسه والمشجعين في تونس، وحكيت على الظاهره هذه. وايضا تواصل في لي زاني 2010 و 2011 كان لابوجي نتاعو. شفنا في 2010 اخر 2010 و ديبو جانفي 2011 ايش صار في بزرت من اضرابات صار، وكان واحتجاجات اللي في الشارع اللي في الاصل بدات في الملاعب الرياضه عن طريق الشبان وحولوها للشوارع. تقولوا لي اخي هم برك عملوا ثوره، هم كانوا لا مش هم برك، لكن هم كانوا دافع. كان لو موفمون اوسي سوسيال في تونس جاهز باش يدز مع لي ديكلونشور سمامنا نتاع الثوره التونسيه اللي هما الشباب الملاعب. شباب الملاعب اللي مش بالاساس انه ثوري وهمجي، لا، الشباب هذايا فيه عده مثقفين، شباب يحمل رسائل مش رساله واحده. فما ايضا جوانب اللي راها انا نفسيه اللي نتاع ليكيليبر التوازن النفسي اللي يلقاه في الملعب، ايضا انتماء وحبه للنادي وتشجيعه ليه في نوع من خروج من السلطه نتاع العائله لانتماء المجموعه يقسم فيها مشاغله وهمومه مع اقرانه، وذاك اللي حاجات اللي باهيه برشا. وايضا فيه جوانب اللي هي ارتستيك اللي هي فيها الخلق والابداع، في كتبان الدخلات اللي تشوفوا بك الطريقه ذيك والزينه ذيك ينحيوا من جلودهم، خليني نقول لك يجيبوا بيعوا الغالي والثمين باش يشريوك الاشرعه هذوكم والاقلام ويصوروا كل. وهذا فيه نوع من الخلق والابداع لشبابنا اليوم. الشباب هذايا بعد الثوره وبعد اللي صار كان يحتاج ضد البوليس تاع بن علي. اليوم مشى بوليس بن علي كما يقال، مازلنا ما نعرفوش خاطر في بعض الممارسات موش في 100% انه مشى، بمعنى انه مازال تواجده في وسط الملعب، مازال تواجده خارج الملعب، مازال فما استفزازات في الدخول وفي ايضا التعبير. هذا اللي نحن نتمناه انه يقع منهجيه جديده، تصور جديد اللي مشيت فيه انا في الدراسه. بالطبيعة أعلمت السلطة المسؤولة في شخص كاتب الدولة نتاع الوزارة سابقا، وخذوا المشروع لأنه بالنسبة لي أنا ما يلزمش يواصل الأمر كما هو. ما ناخذوش الشباب هذايا على أنه خارج على القانون، لا، موش خارج على القانون. الشباب هذايا يحترم القانون، لكن يقعد الملعب خليني يقول المتنفس الوحيد في المجتمع التونسي اللي ينجم يعبر فيه، ينجم يشيخ فيه كما يقولوا هما بطريقتهم، خاطر ما يجيوش اساسا باش يتفرجوا ويساندوا جمعياتهم، يجيو باش يتنافسوا هما بيدهم. يتنافسوا شنو؟ ويخرجوا من الكبت اليومي الاجتماعي، ماكن الحلم المكبوت او الغير منجز اللي في حياتهم، يجيو من الملاذ السوسيال اللي يعيشوه في اسرهم
قلة ذات اليد، مع مشاريع ما يوصلولهاش، عدة أشياء لازمنا نتفهموهم نحن كما تفهمتهم البلدان المتقدمة في الشأن هذا، تفهموا شباب خاصة تجربة في ألمانيا، وأرساو أنه إدارة عامة للرياضة والسلامة في الملاعب بتاع كرة القدم، لكن أيضا في ملاعب الرياضية ككل. ووقع منها تكوين أجهزة، الأجهزة هذه اعتنت بالبريفونسيون، الجانب الوقائي خاصة، عملوا إطارات خليني نقول في الجوانب هذه التربوية النفسية الاجتماعية، وأيضا نظموا الدخول والخروج من الملاعب وخلاو المجموعات هذيك تعيش جوها. لكن هي بدأ، سبقت بكم مشيت برشا بعيد شويه، هي بدأت تتصنف، راهم ماهمش كلهم الترا، اي بالعربيه نقولوا المجموعات الجامحه. الجامحه مش بالمعنى جامحه وخارجه على القانون، جامحه بحبها القوي النداء، جامحة بائتلافها مع تشجيع النادي، بانتمائها للنادي، لكن أيضا وقت تخرج على القانون وكل وثبت لها أنت قانونها، ونعملوا قوانين في الملاعب، شنو ندخلوا شنو ما ندخلوش، شكون يكونوا داخل الملعب شكون يكونوا خارج الملعب. هالمجموعات هذه تدخل في الجانب نتاع الخلق والإبداع، وتخليها أنها تتنفس أكثر، أنها تعبر على رؤاها أكثر، وتكون العملية فرجوية، وتكون العملية مربحة للأطراف الكل، بشرط أنه ناخذوه بجد. خاطر اللي حاسوا أنا اليوم أنه ماناش قاعدين ماخذين الموضوع بك الإرادة السياسية القوية، أنه نعيطوا لهم، نعملوا مجموعة وطنية للأحباء أو الأنصار، نعرفوهم شكونهم، نقربوا لهم، نسمعوهم، لانه راهو تعرف ما ثماش حاجه تدمر قد لو مونك دو كومونيكاسيون. هذوما ناقصين تواصل، ناقصين انك تسمعهم، تحبهم مش يحبوا، شنو يعملوا، راهم مش بالضروره هما تلامذه منقطعين على الدراسه او ديراتي بين ظفرين، لا، فهم دي كادر، فما حتى اللي فهم محامين واساتذه وغيره، لكن الرغبه هذيك وكل خليني نقول تفرهيد هذيك يحتاج لها كمواطن يعيش في الظروف هذه.